السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيانه؟ اموركم على خير؟ نتمنى جميعا يا ربي تكونوا على خير وبخير. تحياتي لخوتي المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، فيما كنتو خوتي العزاز ومن اي بلد كتشاهدوني. الله يجعل ربي يدير لكم الطريق في الضيق، الله يجعل ربي يسهل عليكم اخوتي. وراه كنتمنى ان شاء الله المتتبع ديالي كامل، كنبغي لكم غير الخير والتيسير والرزق والتيسر كاع اللي حطيتو في يديكم ان شاء الله باذن الرحمن تيسر لكم. قولوا امين يا احلى متتبعين، وخليوا لي اختي اللايكات ديالكم، راه كندير معاكم. وراه في بلاد اللي فين مدفون الرسول عليه الصلاة والسلام، يعني الدعوة زوينة مقبولة عند الله، والناس متغربين قال لك دعوه الغريب مستجابة. وحنا في الغربة رحنا مغربين، راه بصح رحنا غريبين، ما عندنا لا والي ولا تالي، الحمد لله. الله يجعل ربي يخلي لنا والدينا. المهم اخوتي العزاز، تنتمنى اللي يدخل يدير لي like وخلي لي commentaire ديالو الزوين بحال اليديدات الزوينين ديالو اللي كي يديروا لي اللايكات. غادي نهضر اخوتي العزاز على حميد وعلى فاطمة الزهراء اللي هي بنيتي وبنيه المغرب كامل. هاد الطفيله البريئة، هاد البنيته الزوينة، كانت غتمشي تزور ماما، ما بغاتش تمشي حيت كانت ناعسه باش يفيقها بابا. قالت له بابا خليني نعس، قال لها يلاه نمشيو عند مريم. وناضت البنيته فرحانة هي وطاطا بديعه، تحياتي ليها من هذا المنبر، المراة المكافحه اللي كتساند في الصغيرة والكبيرة بدون ما تتغير لا من اللايفات كيجي فيهم الفلوس ولا من راكم عارفين من مساعدات وداكشي، حيت هي راه بالحكم ولا من ال super chat ولا حتى شي حاجة. خوتي العزاز ما تتغير، تحياتي ليها من هذا المنبر هذا، ولا كتغير هي من قناة طالعه ولا قناة نازله، تحياتي ليها. هي غير اللي دوا معاها كياكل الدواء، الا تما شي واحد كتخرج ليه فاص، ما معزش عليها النفاق، حيت هي كتبان في وجهها طيبة. الصراحة انا عزيزه عليا طاطا بديعه، تحياتي ليها من هذا المنبر هذا، الله يجعل ربي يخلي لها وليداتها حتى هي وصحيحتها. المهم اخوتي العزاز، كما كتشوفوا حميد مسكين راه قدامكم اخوتي، لابس مسكين الجاكيطه ولابس قال له مزوق من برا اخبارك من داخل، نايض مع هاد الصباح حتى هو مسكين، الله يجعل ربي يدير ليه الخير. غادي يزور مرته، تنتمنوا من عند الله ربي يحنن عليها القلوب وتطلق ديك السيدة وتخرج وتجمع مع هاد البنيته هادي، لان هاد البنيته راه كتقطع القلب وما ساهلش عليها مسكينه هادشي اللي كتمر منه. ما عمرها كان كيسحب ليها هادشي غادي يوقع لماماها وغادي تفرق عليها، ولكن الحمد لله اللي تفرقت عليها بالحياة، وما كتكونش كاين مساكن اللي كيتفرقوا عليهم والديهم كيتوفاو وكيخليهم صغيورين، ولكن هي الله يحفظ لها ميمتها يحفظ لها بيها. دابا مسكينه واخا هكا دابا تعوض مسكينه، وتنسى الله سبحانه وتعالى تكون العقوبة السجنيه تكون هي هذه اللي تدوز مريم وتخرج لينا ان شاء الله باذن الرحمن، ونشوفوها مع وليدها ومع بنيتها ومع راجلها. علاش لا؟ خوتي العزاز، اللي دار الخير راه تيلقاه، واللي دار الشر تيلقاه. اقسم بالله اقسم بالله اقسم بالله 3 د المرات اخوتي العزاز، راه والله العظيم الا تفرجتي غير مثلا دابا انا طالقه فيديو انا ولا الغير، تفرجتي بحسن النية تاع هذيك راه مساعدة بحسن الصداقة، درتي like بحسن النية، راه ربي كيرزقنا على النية اخوتي العزاز. قسما بالله اللي نيته زوينة كيلقى غير زوينة. اخوتي العزاز ديوا مني بالتجربة، هاد العبده اللي كتهضر معكم اقسم بالله كتكون قلبك زوين وكتبغي الناس الخير، واخا بنادم ما عرفت شنو يدير والله ما يوصلك بجهد الرحمن واذن سيد ربي الحبيب. اقسم بالله ديما كتبقاي بحال السمعة عالية على الانسان، ما كيقدرش يوصل لك، واخا ما عرفت شنو تقولي انا راه صافي راه لحقني شي حد ولا تلحقت ولا، ولكن تتكون نيتك طيبة وزوينه، وكيدير بنادم شي حاجة لوجه الله ماشي فيها مقابل او لا محبة، كتكون لوجه الله، والله عمرك ما تخيب اختي ولا خويا. انا من ديوها من اختكم بالتجربة. المهم اخوتي العزاز، كما قلت لكم كلشي واحد الطرف باغيين مريم تبقى في الحبس. اش كتستافدوا من مريم من حبسها؟ الا تحبسات ما زاد عليكم والو، والا طلقات ما زاد عليكم والو. القنوات كل واحد تيخدم على قناته، كل واحد تيترزق الله، وكل واحد حافظ على وليداته. شكون فينا خوتي العزاز اللي كيبغي يتخلى على ولادو؟ هذاك الا ما عندهاش القلب ولا عندها شي حاجة واحدة اخرى ما هياش، الله اعلم. لان ولادك تتبغي تموتي معاهم اخوتي العزاز. وهاد السيد مسكين كل سيمانه كينوض خاصو فيما يمشي كيشوف وليدو كيبقى يبكي وكيشوف مرته. حنا كنتمناو لهم الفرج، لا لزهير ولا المنعم. بقى فيه صراحة داك السيد حتى هو والله العظيم اختفى بحال عمرو ما كاين، خلى وليداتو حتى هو برا. خوتي العزاز الدنيا كاع ما دايمه، ما دايم فيها لا ادسنس، ما دايمه فيها حتى شي حاجة، ولكن لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. امي نعيمه حتى هي خفف عليها الحمل، راه ما كتقدر تمشي حتى لشي بلاصة. كما شفتوا خوتي العزاز هاد ولد امي نعيمه في الغربة هدا ليها العمرة. كنتمنى ان شاء الله طاقيو لها هاد الفيديو، الا وصلت للسعودية لهنا المكة مرحبا بها، والله العظيم مرحبا والف مرحبا. بالعكس اي مغربي ولا اي مغربية جات مرحبا بهم. والله اخوتي العزاز انا في 26، والناس اللي كيتفرجوا راه الا سمعوا هاد الفيديو غادي يعرفوني. يا الله العظيم كنت جالسة حداهم، بقيت كنتعاود انا وياهم وعرضت عليهم قلت لهم يلاه تمشيو تتعشاو معنا. بالعكس كتسمعي المغاربة هناك قلبك تيفرح، قلبك ملي كتلقاي شي وحده مغربية كتسلمي عليها بعز، اللي جايين عمره. اما اللي جايين تالفين هنا ما عندي ما ندير بهم صراحة. هي هادي قسما بالله خوتي العزاز كنهضر معكم بصح، حيت كاينين شي وحدين والله ما يتستاهلوا، واللي راهم كيتفرجوني اكيد راه طالع لهم الفيديو ديالي. ما كاينش شي وحده اللي ما دخلتش لداري وما ساعدتهاش وما وقفتش معاها الوقفة لوجه الله، والله خوتي ما فيهم الخير. اللي خرجات كتعطيك بالولا والتوالا، وفيهم بعضهم اللي خرجوا مشاو في حالاتهم ما بغاو الله يسلم، يعني تفرقنا فهمت اخوتي العزاز. اما اللي جاي من المغرب عمره مرحبا به والف مرحبا قسما بالله. والانسان راه الدنيا فايته، راه الدنيا هادشي وهاد الزبل اللي فيها راه فايت، راه حتى حاجة ما كتبقى، راه كتبقى غير الافعال، ولا الواحد يذكرك بالخير ولا بالشر. شوف اخوتي العزاز هاد السيد هذا يلا تعرف عليها من المتتبعين ديالها، عاونها في مدرسه زهير ديال اولاد زهير، عاونها اللامياء، عطى اللامياء، عاون هذاك السيد اللي تا هو عنده قناة نسات لي سميتو، صيفط ليه، عاونها في الحوايج لزهير، عاونها هدا ليها عمره. صراحة عمره خوتي العزاز راه العمرة تبارك الله ما شاء الله مع مصروفه هنا راه خير وبركة، راه ماشي كتسمعوا راه الفندق باش تكوني مازال العمرة كتكون خالص الفندق معها كل شيء، ولكن المصروف راه كاين مصروف اخوتي العزاز كاين، وخص الانسان باش يتقضى وباش يرجع بالهدايا، وبالاخص الانسان مشهور وكذا ووليداتو اللي كيجيو عنده العمرة، الناس كيبغيو الماء زمزم راه في سبيل الله فابور. فهمت اخوتي العزاز؟ التمر رخيص، التسابح رخاصين، السجادات رخاصين، سجادة واعرة كتلقايها حاليا اقسم بالله اخوتي العزاز حاليا السجادات دايرين 600 ريال ديالنا مغربية، كي دايرين هذوك الزوينين الواعرين ما نقولش لكم اخوتي العزاز قسما بالله، يعني غير اللي ما بغاش يتقدى. ولكن المصروف باش تاكلي وباش تدوري وباش هذا، لا بغيتي تبرعي راسك خاصك فليسات. حنا كنجيبوا الوالدين وعارفين زعما العمرة شحال تتكلف، بس حتى واحد اخوتي العزاز تتركبوا على الحرام قسما بالله وعقلك كيبغي يخرب ليك. فهمتي اخوتي العزاز؟ واخا تكوني خشبه تخشعي، لهلا يحرم شي مسلم من ولا مسلمة من هذا المكان، هذا المكان ديال الرسول عليه الصلاة والسلام. لهلا يحرمكم يا اخ يا اغلى يا احبابي اغلى متتبعين، راه نسالي كيعجز على الكلام. كنتمنى ان شاء الله كلكم تزوروا قبر النبي وتزوروا وديروا عمره. لا يخطيكم اخوتي العزاز، خليو لي اللايكات ديالكم، الكومونتيرات الزوينين، وديروا لي ال like. مع السلامة البنات، الى الفيديو تاني ان شاء الله.